صباح الخير المتتبعين ديالنا، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ هاد النهار نهار زوين، هاد النهار نهار غزال، ما سخون ما بارد، معتدل وزوين بحالكم. رحنا توحشناكم وحش كبير بزاف، ورحنا كنبغيكم دائما ودائما معاكم. هاد النهار فيديو جديد مع وليداتي، ها هما كما كتشوفوا، مع لاله يسرى ومع لاله فاطمة الزهراء، راهم معروضين عند لالاهم ميلوده اللي في عين السمن. دابا حنا غاديين عندها، عرضتنا، كنا جالسين قال لك اجي تغداو معانا. شكرا المهم الله يخطيك. ايوا المهم حنا غاديين عند امي ميلوده الوالدة ديالي، غاديين عندها نتغداو. وكنا عندي ونونوسه، هي هادي نونوسه القطيطه ديالي، هي هادي. هانتي هضري مع المشاهدين، قول لهم السلام. نضحك معاكم شوية القطيطه، هضري معاهم قول لهم السلام. المهم كتلعب معايا، حشمات دابا، شو كرجعت حشوميه قبيلة كتقبش فيا وكتنقز عليا، ما عرفت مالها شنو جاها. والمهم دابا المهم حنا نونوسه كنا عنديوها تغدا معانا عند امي، راكم عارفين في الطريق خفناها تهرب علينا، الحق نجيبو لها حقها من تما. حنا خايفين، خصها تتولف بينا حيت مازال جديدة عندنا، تتولف بالدار باش ما تهربش وتخلينا. هادشي اللي كاين. وها نتوما يا المشاهدين شو كي كدير عليا، شو ها كنحكي لها بحال شي bébé صغيور، حلالين هما تيولفو. كنجيبو لها حقها من عند امي ميلوده، نجيبو لها حقها ديال اللحم وديال الدجاج. المهم حنا الله اعلم شنو نلقاوها مطيبه، واش الدجاج ولا اللحم اللي كان، يا الدجاج يا اللحم. حنا قابلين على كلشي اللي خطا. المهم غير عضتني، شو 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 عضتني. صافي صافي صافي، ما تخافيش ما تخافيش. هانتي كتعضني، شو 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 حشاتي، عضتني في صبعاني، ولكن زوينة العضه ديالها واعرة. ها كتهرني زوينة، كيعجبها، بحال يقولوا كتلعب معانا. يلا هي معايا، يلا تمشي معايا، راها حامله بعدا تتولد ان شاء الله، تتولد ونشاركوا معكم الولادة ديالها، وشنو عاد تولد، واش تولد 3 ولا 4. انا عاد ندير لها حوايج البرد نوصلهم لها، ندير لها شي كسوه البرد باش مبقاش يجيها البرد، وعندي لها بيتها. واو واو، يلا خليكم معانا، يلا خليكم معانا، احنا غاديين عند ام ميلوده، ما تمشيو فين. احنا وصلنا للحومه ديالنا، هذه الحومه ديالنا ديال عين السمن اللي كنقول لكم، عين السمن الحومه القديمة، عين السمن فيها تربينا، فيها تربات يسرى فاطمة الزهراء، ما امين وادم خلاقوا في بن سوده. ها نتوما كيما شفتوا عين السمن زوينة، حي شعبي ولكن زويون. قدامنا واحد الجامع غزال، هو هذا، هادو سميتو الحوانت، فيه مازال ما حلوش. قدام الوالدة ديالي، هاد الدار الوالدة انا نوريها لكم، نوريكم كلشي. هاد الجامع عندنا في باب الدار كبير تبارك الله. هانتوما غير الصومعه ديالو قداش. هانتوما كيما شفتوا هاد الجامع هذا راه بناوه غير المحسنين تبارك الله، الناس بزاف اللي تعاونوا فيه وبناوه. هانتوما شحال كبير هذا، راه قدام دار الوالدة en face معانا الباب ديالو تبارك الله. ملي يبداو يصليو فيه غيكون كان زعما في الحقيقة تكون واحد الفرحة كبيرة، حيت دابا جات الظروف ديال كورونا، منين وجد هو جات الظروف ديال كورونا. ان شاء الله تابعوا معنا الفيديو، عيعجبكم الفيديو. دابا راني داخله لدار الوالدة ديالي كما شفتوا، ها هي هادي، راني وصلت دابا، راني غنطلع في الدريجات. يلا ها نتوما معنا حتى نطلع عند الوالدة. ها نتوما كما تبعتونا في الفيديو، دابا رحنا طلعنا عند الوالدة ديالي وما لقيناهاش، ورحنا طلعنا سخفاني، راكم عارفين الدروج، رحنا وحق الله واحد السخفه فينا والحرارة ديال الشمس مع الطاكسي وداكشي. دابا المهم غنجلسو نرتاحو. رجاء فين راه مي؟ راه سطح صح. عيطي لها، عيطي لها قول لها راه سعاد جات هي والبنات صافي. والمهم راه الوالدة في السطح، غنجلسو نرتاحو. جلسوا البنيتات ترتاحو، جلسوا غنجلسو نرتاحو ونشربو ميها على ما تجي الوالدة ديالي. راكم عارفين الوالدين ديالنا كيبغيو شوية مساكن يدوروا بالحالة ويدوروا بالسطح ويدوروا بالجوانب ديال الدار. احنا نتسناو على ما تهبط. السلام عليكم، مرحبا بك. لاباس عليكم، كيف بقيتو؟ ولكن ما تنقروش، غادي نسبق العزيزة ديالي لاله فاطمة الزهراء وتبعها سعاد يسرى. اهلا اهلا، مرحبا بكم. راني هذا النهار كندير لوليداتي الغدا وعارضه عليهم عندي، وعارضه عليهم عندي، لا هما ولا ماماهم. يعطيك النجاح. علاش ما جبتوليش امين؟ بارك الله فيك. وما جبتولوش، وما جبتوليش. بارك الله فيك. كنبوس لك يديك. وما جبتوليش خوتكم. كيف بقيتو؟ كي درتو معاك الصحيحة؟ امي راها فرحانة بيهم وعاجبها الحال بيهم ان شاء الله. مرحبا بوليداتي، واللي عنده هاد الوليدات قد هاد الوليدات كله يفرح بيهم. انتم حفيداتي تبارك الله، كيما ربيتم ميمتهم ها هما تمام مربيين مع جنبي. شكون انت ذلك فاطمة الزهراء؟ المهم يرضي عليك، يستر على فاطمة الزهراء، يستر ربي على على يسرى وعلى امهم، والله يرضي عليهم. وسعاد سمعت يسرى سمعت عليها شي خبر، الله يسخر ليها ويكمل عليها بالخير ويوفق لها ان شاء الله، هي وليدات الناس وقرانها واللي صغر منها واللي كبر منها، الله يسهل عليه. امين امين امين. الله يخطيك امين. الله يسهل على الجميع، الله يسهل على بنيه الناس كاملين باللي فيها الخير واللي في قلبهم، الله يسخر لهم فيه. امين. اللي تمنات شي حاجة الله يكمل عليها بالخير. آمين. الله يوصلها ليها ويلحقها ليها ان شاء الله. امين. والله يفرح كل ميمه بنيتها، والله يفرح كل بنيته بميمتها حتى تشوفها كي بغات. وهذا الشيء اللي كاين. وحنا مع امي ميلوده راه حنا مازالين معاها وراه مازالين معاكم، وراه مسكينه كتوجد الغدا، وراه مرت خويا حتى هي معاها تتوجد مسكينه على قدهم. حنا ناس شعبيين وعاديين، لا بروتوكول لا حتى شي حاجة. ها انتم راه حنا مازالين مع الغالية ديالنا. ربي يخليك بنيتي، الله يسهل عليك. هي العزيزة ديالي، يا امي يا امي بغيت ولا نسيتوني؟ لا ما نسيتكش، نسيتكش عزيزه عزيزه. كدير لي ماماك انت نهار اخر ديري هادشي لماماك. ايوا ها انتم معنا، ما تمشيو فين، احنا مازالين. تابعوا معنا الفيديو. ها انتم خوتي كما تابعتونا، راني دخلت الكوزينة وعريت على دراعي باش نحط الدجاج، حيت الوالدة ديالي مشغولة عندي تبارك الله، ولاد خوتي صلى على النبي بزايد، راكم عارفين هي كتعطاهم شوية ديال الكانه، وانا راني جالسة كنحط في الكوزينة وكنتفكر ايام زمان ملي كنت كنقضي الشغل في الكوزينة ديالنا ملي كنت صغيرة. راكم عارفين دابا راني مدهيه انا مع وليداتي ومع بحين الدنيا كما راه كلشي هكاك، كلنا في الهوا سوا. وكملوا معايا الفيديو حتى التالي. ها نتوما كما شفتوا حنا حطينا الغدا عند الوالدة ديالي، فرحات بينا، درت لنا الدجاج. الله فيك بالنجاح ان شاء الله، درت لنا الدجاج. امين ان شاء الله. والناس كاملين اللي كيشوفونا ما تنساوش ديروا j'aime و like، مع like و abonner وتعليق زوين. التعليق ديالكم هي كتفرحنا ديما وكتشجعنا ياك. ايوا صافي، والضغط على الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. وها انتم مازالين معنا، ودخلوا لقناتكم ميلوده قدكم شوفوها. تابعوا خالتكم ميلوده، دخلوا للقناة ديالها ياك. حتى هي يسرى ستيل، عندكم تنساوني. لا ما ينساك حتى واحد، شكون ينساك؟ دخلوا شوفوا الفيديو ديال داك قلت لكم على الخطوبة ديالي، دخلوا شوفوه، راكم غادي تلقاو ماما تحط ليا في صندوق الوصف ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي الله يكمل عليك بالخير. مازال بزاف ديال المفاجآت ان شاء الله يكونوا ان شاء الله باذن الله. والمهم ها انتم معنا. وديك الكتكوته الصغيرة هذه بنت اختي، شنو سميتك؟ سحر. سميتك سحر. شكون سماك هاد السمية؟ ماما. انا سميتك انا. فين يا هاجر؟ فين يا هاجر؟ راكم عزازين عليا، عارفه راسك. يلا صافي. يلا سلمي على المشاهدين، ديروا لهم هكا. غادي تشوفك. السلام عليكم. يلا سلمي على ماما، قولي لها تحية لك ماما كنحماق عليك. تحية لك ماما كنحماق عليك. انت وخويا. انت وخويا. يلا انا توحشتكم. انا توحشتكم بزاف. كنموت عليكم. كنموت عليكم. يلا صافي، ها نتوما معنا. هادي راه بنت اختي مسكينه، بنت كوثر، الله يخلي لها وليداتها. هانتوما كما تابعتونا دابا حنا مازال عند الوالدة ديالي، ومسكينه حطت الدجاج كما شفتوا دابا ولات حطات اللحم. ايوا الله يخطي الوالدين والله يخلف عليها. قالت لكم، قالت لنا ضحككم ديال العيد راه كيتسناكم، راه فوق ما جيتو عاد تاكلوه. ايوا كتاب النهار هذا انا كنت زعما بلاش عليك. مازال حق سميرة ان شاء الله. قالت مازال ماما معروف عليها هادشي، كتخلي ديما الحق ديال شي وحده اللي غايبة عليها ضروري تخلي لها حقها هي الدقمات. انا دائما كنجي عندها، انا غير البارح كنت مع امي، دائما كنجي عندها وكنبات معاها بعد الساعات. ولادي بحال نقولوا حق ولادي، انا دائما كنجي عندها. واخا كتجي عندي ما محسوباش، غير جابت هاد الجمعية د وليداتها والدراري يلعبوا عاد تنعرض. قالت لي جيبي لي يوصا ان شاء الله، قالت لي عقبال ما تجي حماتها وان شاء الله حتى هي نعرضها وتجي عندي مرحبا بها. وقالت لك وكتسلم عليك سلام عزيز امي، ها هي كتسلم عليك. مرحبا، كنسلم عليها ونسلم على وليداتها، ولا جات عندي مرحبا بها والف مرحبا بها. لا قبلات عليا تقبل عليك، كتحماق عليك، تتقول لي كنبغي امك. حنا كنحماق كاملين. الله يبغيها. ايوا شكرا والله يخطيكم علينا وتبارك الله عليكم. حتى الفيديو واحد اخر، وما تنساوش امي ميلوده كما قلت لكم، دخلوا القناة ديال امي وتهلاو فيها، راها الوالدة ديالي وراه عزيزه عليا، وربي تهلا فيكم وشجعوها، وربي تهلا فيكم. فلي انا ديروها حتى لامي صافي، ما تنساوش. وشكرا لكم وشكرا للجميع وبسلام عليكم، bye bye.